السلام عليكم. في هاد لا فيديو تاني غادي نخدمو البارتي التانية ديال الطابلو دو فينونسمون، ولا نخدمو فيها لاكاف. يعني لاكاف حتى هو واحد الطابلو اللي غادي يخصنا باش نديرو طابلو دو فينونسمون. يعني غادي خصنا نبازيو عليه حتى هو باش نديرو طابلو دو فينونسمون. اول حاجه كنديرو في لاكاف لا كاباسيتي دوتو فينونسمون بلا ميثود اديتيف. ديما لا ميثود باش كنخدمو في الطابلو دو فينونسمون هي لا ميثود اديتيف. كنبداو بالريزلتا دو ليكزيرسيس. الريزلتا دو ليكزيرسيس ان كنمشيو نيشان الريزلتا دو ليكزيرسيس ان كنهزوها كنحطوها هنا، سواء بالبيرت سواء بالبينيفيس. كانت بالبينيفيس كنحطوها بالبلوس، كانت بالبيرت كنحطوها بالموان. تاني حاجه كنديرو هو كنهزو لي دوطاسيون دو ليكزيرسيس. لي دوطاسيون دو ليكزيرسيس عندنا ديكسبلوطاسيون فينونسيير نون كورون. ديكسبلوطاسيون نقدروا نلقاوها في الطابلو دي زامورتيسمون ولا الطابلو دي بروفيزيون. يعني ديك الكولون ديال لاغمونطاسيون نقدروا نهزوها من لامورتيسمون، نقدروا نهزوها من البروفيزيون. وواحد النقطة مهمة، هاد لاكاف بلا ميثود اديتيف كنهزو فيها غير لي زيليمون ديوغابل، يعني مكنهزوش سور كيلو، يعني غير لي زيليمون ديوغابل. مازال غنشوفو هادشي من بعد. الفينونسيير كنهزو لا دوطاسيون فينونسيير غير من طابلو دي بروفيزيون، حيت ما كايناش عندنا اصلا في طابلو دي زامورتيسمون. ما عندناش شي امورتيسمون فينونسيير ولا شي بحال هكا. كاينين دي زيليمون ولا دي زيموليزاسيون فينونسيير كنديرو عليهم بروفيزيون، ما كاينينش دي زيليمون كنديرو عليهم بروفيزيون امورتيسمون فينونسيير، ما يمكنش. يعني كنهزو لا دوطاسيون فينونسيير كنهزو غير في البروفيزيون، غير في l'augmentation ديال الطابلو دي بروفيزيون. لا دوتاسيون نون كورون ممكن نسبوها في l'augmentation ديال لي زامورتيسمون، سوا في l'augmentation ديال الطابلو دي بروفيزيون. يعني هاد نون كورون ممكن نصوبوها بجوج. يعني كاينين دي زيليمون امورتيسابل نون كورون، وكاينين دي زيموبيليزاسيون عندهم بروفيزيون نون كورون. من بعد ما كنديرو لي دوطاسيون كنديرو لي ريبريز. غنرجعو نشوفو بعدا لي دوطاسيون ملي كنجيبوهم في دوك لي طابلو اللي خدمنا في لا فيديو اللي فات. يعني هو هذا ملي كنجيبوه، هاد الطابلو دي زامورتيسمون هذا، هاد لي دوطاسيون كنهزو لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون هي مكتوبه لتحت. هاد الكيمول دي زيمبولسيون سي دي في الديمينيسيون كنا ديجا هضرنا عليه، يعني ما كنقيسوش في لاكاف حتى كنبغيو نحسبو لا فينا. دابا نشوفوه من بعد. هاد لا دوطاسيون كنهزو لا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون، وكنهزو هاد لا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون اللي في البروفيزيون. هادو بالنسبه لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون. هما عندنا هاد الكولون كامل ديال لي زامورتيسمون، وعندنا هاد البديه في لي بروفيزيون ديال لي تيران ولا ديال البروفيزيون بور ريسكي شارج. هادو بوحدهم اللي ممكن يتهزو في لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون. قلنا لي دوطاسيون فينونسيير ما عندناش شي حاجه دوطاسيون فينونسيير من غير هاد لي تي بي. يعني هاد لي تي بي عندنا دوطاسيون فينونسيير كنهزو هادي دوطاسيون فينونسيير. عندنا لي دوطاسيون نون كورون. لي دوطاسيون نون كورون عندنا غير في لي دوطاسيون هنايا، ممكن يكون عندنا في لي زامورتيسمون. هنايا لي دوطاسيون دو ليكزيرسيس ممكن يكون هنا شي حاجه نون كورون. وهنا بالنسبه لي بروفيزيون هي دوطاسيون نون كورون، ممكن تكون بروفيزيون نون كورون بور ريسكي شارج بور ديبريسياسيون و بروفيزيون ريغلومونتي. نرجعو لاكاف ونشوفو لي روبريز. عندنا لي روبريز ديكسبلوطاسيون، وعندنا لي روبريز فينونسيير، وعندنا لي روبريز نون كورون، وعندنا لي روبريز سور سوبفونسيون دانفستيسمون. هاد لي روبريز كما كتشوف دايرين هنايا باننا كنهزوهم غير من الطابلو دي بروفيزيون. يعني هاد لي روبريز كنلقاهم غير في الطابلو دي بروفيزيون. غادي نرجعو نشوفو لي بروفيزيون. هاد الطابلو دي بروفيزيون كنهزو هاد لي روبريز ديكسبلوطاسيون فينونسيير و نون كورون. يعني ما كاينش شي بلاصه اخرى كنهزو منها لي روبريز من غير طابلو دي بروفيزيون. ليكسبلوطاسيون كنهزو ديال لي تيران ديال بروفيزيون ديورابل بور ريسكي شارج. فينونسيير كنهزو لي روبريز ديال لي تي بي. و نون كورون كنهزو لي روبريز نون كورون ديال بروفيزيون ريغلومونتي و بروفيزيون بور ديبريسياسيون و بور ريسكي شارج. فوالا ملي كنديرو لي دوطاسيون و لي روبريز كنحسبو برودوي دو سيسيون. كنقصو لو برودوي دو سيسيون دي زيمبوليزاسيون اللي هو كنحسبوه بحال هكا. كنديرو البري داشا
ديزيمبوليزاسيون سي دي ناقص كوميل ديزيمبوليزاسيون سي دي كتعطينا الفينا، يعني لا فالور نت دامورتيسمون. غنشوفو البخي داشا ديزيمبوليزاسيون سي دي، مثلا عندنا تيران شريناه مثلا ب100,000، والكوميل ديزيمبوليزاسيون سي دي، كوميل دامورتيسمون ديزيمبوليزاسيون سي دي مثلا هو 80,000. يعني هاد التيران هذا شريناه ب100,000، وفقد لينا من القيمة ديالو من نهار شريناه حتى لنهار بعناه 80,000. يعني لا فينا ديالو هو شحال بقى تيسوى؟ بقى تيسوى عندنا في لونتربريز 20,000. يعني كنديرو 100,000 ناقص كوميل دامورتيسمون 80,000 تتساوي 20,000. يعني 20,000 هو لا فالور اللي بقى تيسوى عندنا. هاد الفينا هي هادي، هي الثانية هادي اللي كنزيدو هنا فينا ديزيمبوليسيون سي دي واحد. كنبازيو على الفينا باش كنحسبو البريديسيسيون. بريديسيسيون كتساوي الفينا بلوس او موان البلو فالو، يعني شحال بقى تيسوى عندك هداك الماتيريال في لونتربريز، واش بعتيه بالربح ولا بالخسارة. مثلا نشوف هداك ليكزومبل الاول نيت، مثلا هداك التيران بقى تيسوى عندنا 20,000، بقى تيسوى عندنا 20,000 مثلا بعناه ب60,000. يعني راه اوتوماتيك ممكن يكون عندنا واحد البلو فالي ديال 40,000. يعني 20,000 زائد 40,000 تساوي 60,000. وبيان مثلا كيكون عندنا الفينا كتساوي 20,000، يعني داك الماتيريال بقى تيسوى عندنا في لونتربريز 20,000، وبعناه مثلا ب10,000، يعني اوتوماتيكمون غيكون عندنا واحد الموان فالو ديال 10,000. يعني في لي زوطخ انفورماسيون كيكونوا قايلين لك هما بانه هذاك الماتيريال باعوه بواحد البلو فاليو ولا موان فاليو. يعني كتمشي انت كتحسب اوتوماتيكمون كتحسب لا فينا باش تزيد عليها البلو فاليو ولا تنقص منها البلو فاليو. كتحسب شحال بقى تيسوى داك الماتيريال او سان دو لونتربريز باش تزيد عليه شحال ربحتي فيه ولا تنقص منه شحال خسرتي فيه. يعني هذا هو البرودوي دو سيسيون. و بارفوا كيعطيوك البرودوي دو سيسيون محسوب، تيقول لك مثلا لي تيران بعناهم بفالور اكس، و لي كونستركسيون بعناهم بلا فالور اكس، وهذا بعناه بلا فالور اكس. يعني هذاك هو البرودوي دو سيسيون، يعني محسوب. ما كيعطوك لا بلو فالي لا موان فالي، كيعطوك هما شحال باش باعو هذوك لي زيموبيليزاسيون. اخر مرحله في لاكاف هي ديفيدون. لي ديفيدون بارفوا كيعطاو محسوبين، كيقول لك لي ديفيدون مثلا هما 10,000 20,000 30، وبارفوا كيعطيك لي ديفيدون ما محسوبينش، يعني انت خاصك تحسبهم. لي ديفيدون كنحسبوهم بهاد الطريقه هادي في هاد الطابلو. كنديرو ان موان ان و ان، كنديرو ان موان ان كنديرو الريزولتا نت دو ليكزيرسيس ان موان ان، كنديرو الريزولتا نت ديال ان موان ان، يعني شحال ربحنا ولا شحال خسرنا في العام الاول في ان موان ان. كنديرو الرابور انوفو بلوز او موان، يعني سواء كان نيجاتيف سواء كان بوزيتيف كنحطوه هنايا بالسيني ديالو. وكنديرو التوتال، يعني الريزلتا نت تنقسم ولا تنزيدو عليها الرابور انوفو وكيعطينا توتال ديال ان موان ان. كنشوفو دابا ان كنشوفو لي ريزيرف ليغال. لي ريزيرف ليغال كنشوفو تنقارنو ما بين ان و ان موان ان، كنقارنو ما بين ان و ان موان ان، كنديرو ان ناقص ان موان ان. هادي ان الاولى و ان موان ان هي الثانيه، يعني كنقارنو لي ريزيرف ليغال شحال باش فاغياو لينا ما بين ان و ان موان ان. وكنشوفو حتى لي زوطخ ريزيرف، يعني كنهزو لا فارياسيون ديال لي ريزيرف ليغال و لا فارياسيون ديال لي زوطخ ريزيرف، وكنحطو واحد لا كاز كتبقى خاويه كنسميوها ديفيدون. هذه هي علاش كنقلبو كنحطوها كتسمى ديفيدون. الكاتريام اليمون اللي كنديرو في ان هو الرابور انوفو ديال ان. هنايا حطينا الرابور انوفو ديال ان موان ان، نحطو الرابور انوفو ديال ان. هنايا خاص هاد الطابلو هذا تكون عندنا ليغاليتي، وشكون اللي غيحقق لينا ليغاليتي هو لا فالور ديال ديفيدون. يعني منين كنصيبو مثلا في هاد ان موان ان مثلا 10,000، وكنصيبو في هاد لي زيليمون اللي كاين في ان مثلا 8,000، يعني اوتوماتيكمون راه 2000 هي الديفيدون باش نحققو ليكيليبر 10,000 10,000. فوالا الطابلو هذا ممكن تنقلو وتابليكيوه. يعني هاد الطابلو يعني ما كيتحفظش، ميمكنش تهزو وبقى تحفظ فيه. يعني مع لابليكاسيون ديال لي زيكزيرسيس تحفظ لك الراس اوتوماتيكمون. غيقول لك يطلبوا لك ديفيدون، غتمشي غترسم الطابلو غدير الريزولطا ديال ليكزيرسيس ان موان ان والرابور انوفو، كتحسب التوتال، كدير لي فارياسيون ديال لي ريزيرف ليغال ولي زوطخ ريزيرف، الرابور انوفو ديال ان، وكتبقى لك الديفيدون كدير ان موان ان ناقص ان وكتعطيك ديفيدون.
فوالا هنا كتسالي البارتي الثانية ديال الطابلو دو فينونسمون واللي شفنا فيها لا كاف لا ميثود اديتيف وشفنا فيها كومون كالكولي لي برودوي سيزونيزيزاسيون سي دي ولا فينا ديزيمبوليزاسيون سي دي ولي ديفيدون ديستريبيي وهنايا ملي نقصوا هذاك الديفيدون من لا كاف كتعطينا